السلام عليكم الإخوان، بخير الصحة بخير. اليوم غنخدمو واحد كي يتشارج. عندنا 3 موتور M1 M2 M3. سوسون دي موتور ديماراج ديريكت. الموتور الاول يديمار لينا ديريكت والثاني ديريكت الثالث ديريكت. عندنا لوجيغرام هو هذا. ينفع نضغطو على المارش يديمار لنا الموتور الاول والثاني. ينفع نضغطو على فان كورس سميناه C1 غيسكت لينا الموتور الاول ويبقى يحسب لينا الموتور الثاني واحد جوج 2 مينوت. ينفع دوز هاديك 2 مينوت يسكت لينا الموتور الثاني ويديمار لينا الموتور الثالث اوتوماتيكمون. ينفع نضغطو على فان كورس سميناه C2 يسكت لينا الموتور الثالث. غنديرو شيما كوموند. شيما كوموند ناخدو واحد الفاز. عندنا 3 موتور، كل موتور رولي تيرميك تاعو. غنديرو رولي تيرميك F1. رولي تيرميك الثانية F2. رولي تيرميك الثالثة F3. بالنسبة للتقييم تاع لي رولي تيرميك 95 96 96 95 96 95 96. عندنا اون فوا نضغطو على المارش يديمار لنا الموتور الاول والثاني. المارش غنديرو لينيماتير تاعو 13 14. لي كونتاكتور غنسميوه KM1. هنا نديرو النوتر. هذا كونتاكتور تاع الموتور الاول سميناه KM1. ياك انفو نضغطو على المارش يديكسيتينا الموتور الاول والموتور الثاني. غناخدو من هنا واحد الفاز. ينفع يديكسيتا KM1 يتسدد الكونتاكتور KM1. هنا المنتيان تاع KM1 13 14. هنا الكونتاكت فيرمي تاع KM1. ينفع يديكسيتينا KM1 تسدد الكونتاكت هذا. غنديرو ليه المانتيان تاعو KM2 13 14. هذا تاع الموتور الثاني. انا تنبعد منكملو حتى يكونوا لي فانت كورس و داكشي. كونتاكتور الثاني سميناه KM2 هاد المانتيان تاعو هو هذا. من بعد عندنا اون فوا ضغط على فانت كورس C1 يحسب لينا واحد 2 مينوت باش يسكت الموتور الثاني. غنجيو لهنا غناخدو فانت كورس اوفير C1. ديما فانت كورس ديري المانتيان حيت الفانت كورس. ينفع تضغط عليه تيرجع ليطا انيسيال تاعو.
ناخدو هاد الكونتاكت نديرو فوقو طومبوريزي اون دولاي او طرافاي، غنسميوه كا A1 A2. أنا يدخل فاز أنا نوتر A2. هاد الكونتاكت هو اللي يحسب لينا واحد 2 مينيت. من بعد عندنا اون فوا دوز هاديك 2 مينيت يسكت لينا الموتور الثاني ويديماغي لينا الموتور الاول. دونك غناخدو هنايا واحد كونتاكت اوفير تاع كا اللي يحسب 2 مينيت. من بعد يتسد لينا KM3 كونتاكتور KM3 تاع الموتور الثالث. هنا نديرو الفيرمي تاع الكونتاكتور غولي طومبوريزي او طرافاي. هنايا كونتاكت فيرمي. عندنا اي فوا ضغط على فان كوش سي ان يحبس علينا الموتور الاول. دونك غنديرو هنا فيرمي هاد الموتور الاول، غنديرو كونتاكت فان كوش فيرمي سي ان، حيت اون فوا ضغط عليه هنا يتحل هنا يسكت لينا الموتور الاول. وعندنا هنايا اون فوا ضغط على سي2 يحبس لينا على الموتور الثالث. دونك غنديرو هنا فان كوش سي2 فيرمي. سي2 فيرمي حيت هنا فاش الضغط على سي2 يتفتح هذا ديديكسيتا كا يتحل لينا المانتيان يسكت يتفتح لينا كا غولي طومبوريزي اون دولاي ويسكت لينا الموتور الثالث. كما تشوفو عندنا هنا اون فوا نضغطو على المارش يديكسيتي لينا KM1 الموتور الاول. فاش يديكسيتا يشد المانتيان تاعو يديكسيتا يتسد لينا الكونتاكتور فيرمي تاع KM1 يديماغي لينا الموتور الثاني M2. الموتور الثاني هنا غولي طومبوريزي كا يديماغي لينا الموتور الثاني. اون فوا اضغط على سي1 اضغط على السي1 يبدا يحسب لينا غولي طومبوريزي اون دولاي واحد 2 مينيت ويبقى الموتور الثاني مديماغي. عندنا هنايا يبقى مديماغي ولكن يحبس لينا الموتور الاول حيت اون فوا نضغطو على فان كوس يحبس لينا الموتور الاول. تسد هذا يحسب لينا واحد 2 مينيت. الموتور الثاني باقي خدام باقي شاد المانتيان تاعو ياك. من بعد دوز هاديك 2 مينيت يسكت لينا الموتور الثاني يتفتح هاد الكونتاكت فيرمي تاع اون دولاي كا يسكت لينا الموتور الثاني يديماغي يتسد هذا يديماغي لينا الموتور الثالث. اون فوا ضغطو على فان كوش سي2 يتحل لينا هاد الكونتاكت سي2 يسكت لينا الكونتاكتور كا يتحل هذا يسكت لينا الموتور الثالث. انا نخلي لكم الشيمه مقادة صايبه احسن من هادي. هو هذا كاين شارج. هي هادي الشيمه دو بويسونس دو كوموند. شيمه دو كوموند عندنا شيمه دو بويسونس ساهله تاع ديماراج ديريكت. ديك الساعه درنا شيمه دو كوموند.
عندنا الفاز رولي تيرميك تاع الموتور الأول، رولي تيرميك تاع الموتور الثاني، رولي تيرميك تاع الموتور الثالث. اون فوا تنضغطو على المارش، اون فوا تنضغطو على المارش تيديماري لينا الموتور الأول ياك، والموتور الثاني. اون فوا تدوز الموتور الثاني، اون فوا تنضغطو على سي ان تيبدا يحسب لينا كونتاكت كا واحد 2 سكوند، و تيتحل لينا الموتور، تيديكسيتا لينا الكونتاكتور كا ام ان. اون فوا تيتحل الفان كوس، من بعد دوز هاديك 2 سكوند، من بعد دوز هاديك 2 سكوند تيسكت لينا الموتور الثاني، تيديماري الموتور الثالث. اون فوا تنضغطو على فان كوس سي دو تيسكت لينا الموتور الثالث. صافي هادشي اللي كاين كيما تشوفو معانا في اللوجيك راه هنا، وشكرا.